انا يعني يلا. صحيح انه اخوك واختك لليوم ما يحجون؟ لليوم ما يحجون وياي، والسبب الناس. بسبب حكي الناس. حكي الناس. بس انت ما كنتي تسوين شيء معيب، يعني هو عرس او راح ترقصين بيه وراح يعني شنو كان سبب زعلهم عليك؟ انه ليش رقصتي وليش صوروك وانا احلف والله، اقول لهم والله العظيم احنا كلنا احنا كعائله حيره من كنا بتركيا، قلنا الحيدر بس تتزوج كلنا احنا نرقص بعرسك، كلنا احنا نفرح لك. فانا رقصت والله حتى ما اعرف ارقص، انا صدقني ما اعرف ارقص. شلون قمت ورقصت على الساعة السوداء اللي قمت فيها بس. ام مو فرحانة لهم. اي والله من باب فرحي منهم. زين شبرر ابرر لاهلي؟ هسه اهلي يقولون احنا نعرف ايش، نعرف اخلاقك، نعرف وضعك، نعرف سويتيها بحسن.